لي السكوتر، صور. صور ليه السكوت. اقول لي سكوتر، اقول لي سكوتر. تقول فيها خويا 96. 96000 ريال. ما يهدرش على الشناقه، الشناقه راه نوضوا مع 4 باش يصوروا 1000. اللي دار 5 دراهم connexion ما يجيش يفرع لنا راسنا. هذاك الشيء. بغينا 100000. 100000 فيهم، نقول لك مليون. لا، كهضره خاوية هذيك، ما كاين مليون لا والو. مليون وعشرين. واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم الفيديو ديال اليوم بدل شويه، نمشيو نشوفوا الاثمنه ديال الحواله. ان شاء الله كلشي غادي يعيد، الكبير والصغير ان شاء الله، والدرويش والغني، كلشي غادي ان شاء الله غادي يعيد. المهم حنا اليوم راه غنمشيو نشوفوا الاثمنه، نشوفوا داكشي واش هو هذاك، واش ناقصين ولا زايدين. المهم خليكم كل حاولوا نشوفوا الثمن ديالو، خليكم معنا الخوت. الخ الصديق، قول لنا شحال؟ خويا بعناها. داز. 76، ها شبعت. 76000 ريال، تبارك الله. 44. 4. 44. 44 الدراري، هانتوما كما كتشوفوا السليعه تبارك الله. واش بان لك هاد العام في العيد؟ ثمن مزيان اخي. ياك. وراه هاد الغنم خصها تبيع 110، هي العيانه. المشاركة في على الجامع، على العموم. الثمن ديال الدرويش 76، هذا خاصها 110، راه قزاريه دابا ب 76. تبارك الله. ها كما كتشوفوا الخوت البرقي، ها البرقي، حتى حنا راه كنعيدوا بالبرقي. السلعة راه زوينة تبارك الله كما كتشوفوا. الله يسخر المولى، هذاك الشيء اللي كاين الصديق، والله يجيب تيسير الصديق. أخي، شكرا، الله يحفظك. هانتوما الخوت تبارك الله، تباع هذا؟ لا، مازال اخويا. شحال كيقول فيه مولا؟ تقول فيها خويا 96. 96000 ريال. كيبان لي ديال العياد. اش كيبان لك هذا العام في العيد؟ عيد مزيان، من 50 عيد، من 60 عيد، من 70 عيد، كل واحد كيمشي عليه قد جهدو. ما بقاوش يخلعوكم هذوك صحاب الهضرة وبقى يقول لك السوق راه داير 120، 140. قول لي اجي شوف، خايبوك الشناقه. ما يهدرش على الشناقه، الشناقه راه نوضوا مع 4 باش يصوروا 1000. اللي دار 5 دراهم connexion ما يجيش يفرع لنا راسنا. هذاك الشيء اللي الرجال هنا راه كاينين رجال. سميه سميه. لا، قول لي الروخو. قال لكم الروح. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، يا اخوان، السلعة تبارك الله راه مزيانه. كما قال لكم الدراري راه كلشي عيد، اللي عنده واللي ما عندوش يعيد، ياك الصديق؟ اه، داكشي اللي كاين اخويا. هانتوما شوفوا السليعه، شوفوا. خير خويا، عطاونا 72. 72000. 72 اللي عطينا. سنان الحليبات. شوفوا كما كتشوفوا الخوت سنان الحليب هنايا. اش بان لك في العيد هاد العام؟ العيد الحولي موجود، الثمن راه كاين مليح بثمنه. كاين. وكل شيء عيد، مول 40 عيد، مول 60 عيد. خلي النمرة ديالك لا بغى شي واحد. مرحبا. ها هو يفشي لكم النمرة ديالو الدراري. 06 03 00 96 68. المهم راه كما كتشوفوا راه نخلي حاجة مرحبا، خاصها شي حاجة مرحبا. اللي خصاتو شي حاجة مرحبا. الخوت راه نخلي لكم النمرة شوية تحت. كما كتشوفوا راه السلعة زوينة. كاينه باقا السلعة اختي، هذه موجودة. المهم اللي خصاتو شي حاجة راه نخلي لكم النمره. كما كتشوفوا راه السلعة مزيانه، راه كلشي ان شاء الله يعيد، الكبير والصغير. شحال كتقول الشريف؟ 6 دراهم، 6 دراهم، 6000 درهم. 20000 ريال الخوت، تبارك الله يستاهل. بالنسبة لهذوك الناس اللي كيقول لك مليون؟ لا، كهضره خاوية هذيك، ما كاين مليون لا والو. مليون و20. Maximum 6 دراهم، 7 دراهم، حاجة مزيانه. ان شاء الله هذا العام كلشي يعيد. كل شيء عيد. كبير والصغير. ابتداء من 40 ل 50 والفوق. ياك. كل شيء عيد ان شاء الله. كما كتشوفوا الخوت، ها انتم تبارك الله السلعة راه زوينه، داوي على راسها بلا ما نبقاو ندويو. اللي عنده راه غيعيد، واللي ما عندوش راه حتى هو غيعيد، كلشي ان شاء الله يعيد، داكشي اللي كاين. الله يجيب تيسير. ها انتم في السوق راه كاين شي حوليات تبارك الله زويونين كما كتشوف، ها انت. صور لي السكوتر، صور. صور لي السكوت. اقول لي سكوتر، اقول لي سكوتر على حسابي. اي ما قلتيش بالجهة التاسع. شنو اش بالك هاد عمل. تمام. 11000 درهم، 11000 درهم عطاونا. عطاهم 11000 درهم الخوت كما كتشوفوا. اش بان لك في هذا العام في العيد؟ كلشي مزيان ان شاء الله، ثمن زوين، غيكون رخا، السلعة موجوده، غيكون رخا. موجود، الخير موجود. قال لك هذا العام راه يكون رخا ان شاء الله. كما كتشوفوا ها كلشي كاين. السلعة موجوده، السلعة. الناس ما عقل ما عارفين والو اش كاين. مازال ما عارفين والو، كاينه السلعة موجودة، الخير موجود. مليح بثمنه اخويا، مليح بثمنه، اي مليح بثمنه، ولكن السلعة موجودة، الخير كاين. السلعة موجودة ان شاء الله. الخير كلشي يعيد. اي الخير كل شيء ان شاء الله يعيد، الخير كاين تبارك الله. داكشي اللي كاين، داكشي اللي كاين. ممكن تشوفوا الخوت راس ليها زويونه، اي حاجة تعيد بها، حوليه حوليه ليك. او ممكن تشوفوا الخوت تباعوا ولا باقي؟ باقي. باقي مازال. شحال كيقولوا فيهم؟ بغينا 100000. 100000 فيهم؟ بربعة. بربعة، بربعة الخوت كما كتشوفوا، 100000 ريال تبارك الله.